زول الاول السلام عليكم بونجور تو جيسبر قد يكون ساقي نهضر في التيراج والصور لا جي اس كاري يلعب كونتر صفاقس دي لا كوب دو لا كاف نوال في الباركور في البارماليس في خلال الشغل ليكيب كي كونسيرن ليكيب اجين صفاقس دونك تو ثلاث لايكيم اتابوني مع لاشين لا بريمير شوز هادني اد نهضر في التيراج والصور لي 4 كارت فينال نولي باللي ساعه براسك لو ميم نيفو 4 هضره غادي يظل ليا في الرجاء اني سي الفافوري مزوارون لا كومبيتيسيون كي مي ماغلين كونتر اون ايكيب انداز مرات جيني يا دي سيربريز غادي كونتر اورلاندو ça va être compliqué nous ثني لا جي اس كاري يلعب الالي دي تونس لو روتور ديال الجزائر لو 16 الالي دي تونس لو 23 لو روتور ديال الجزائر ان ماتش اكيليبري مليح وزميرات برونوستيكي ثورا وزميرات دنيا واير بحالنا واير خسران مي سيد نفكي بيتي دي ندايت ولعب الماتش كيني فو سافوار دي انتيك بلي التيراج صوراكي ضراد التيراج لي بوسيبل دومي فينال لا جياسكا اتلعب مثلا كونتر صفاقس تلعب كونتر سوا كوتون سبور سوا جرافه في ليكيب من السنغال الالي تلعب على الاكستيريور دونك نزمرات لي شانس ما صغلين صفاقس لي شانس هضرنا على لا فينال ils sont vraiment importantes مليح وتالنت مليح مي اذا قتل هذا كونتر صفاقس كي كوميم اون ايكيب اسي ديفيسيل même غاد كونتر ليكيب نين السنغال غاد كونتر بيراميد غاد سي توس دي زيكيب ديفيسيل مي صفاقس سي اون ايكيب انكور بلو ديفيسيل في ذاك النظام تودن ولا يغر اندا يقلنا تردني اي باركور ليكيب كاينين صفاقس دي لي جروب يقعدن دوزيام زفير ليكيب السنغال جراف اف سي 4 matchs nuls 2 victoires وتخسر على aucun match دي لي بول ام لا جي اس كا مي تخدم 4 matchs nuls دون 3 لي matchs nuls ا دوميسيل اي 3 لي matchs nuls ا دوميسيل سين لي 0-0 لان دي بلو غرو بروبليم اللي كيبا كاين صفاقس مام زعما نلصق شويه كو لا جي اس كا باسكو نولي بلي لي دو زيكيب كام صفاقس نا لا جي اس كا ال سو كومبليت دا لي فابلس سنت اي presque تمشي بين مليح لا بلو غروس فابلس تاع صفاقس سي لاتاكينس كي فريمون انوفونسيف ا بوين ذلواي ميم لا جي اس كا هذا الواي متماركين على لي بوت 6 بوت ماركي كونتر 3 اون اون ايكيب ام لا جي اس كا يدي بوين اكس عن دي بروبليم ميم تجيري لي ماتشين ا دوميسيل ساعه بوكو دو بروبليم تلعب لي ماتش تجيري لي ماتشين ا دوميسيل elle est beaucoup plus performante à l'extérieur ام لا جي اس كا دونك ولا بلي كلكو بوين يكتمل سقن مليح وما رانا نهضر في لا كونفرونطاسيون ديريكت ديال لا جي اس كا كو صفاقس انا في بلي كان كيسواليغو بالك سافا سو كونفيرمي لو جور دو ماتش زمران نسعو براسك لا ميم لو ميم ماتش كو لا جي اس كا بركان باسكو تواليغ بلي لا ديناميك وسكواساغيني دو 2021 صفاقس براسك دون لا ميم ديناميك كو ليكيب نبركان باسكو ليكيب نبركان ني كاينين دي ميم صفاقس ني كاينين دي غلام فيس شامبيون اي تونس ce n'est pas la même équipe hein, tu vois les beaucoup de difficultés une équipe عندها الحوان تلعب لا ليغ دي شامبيون بروغرامي تلعب لا ليغ دي شامبيون افريكان توفايمانيس دي لا كوب دو لا كاف وتوفا بلي لا كوب دو لا كاف والزميره تميتريزي لي سوجينس والزميره تبروبوزي الريتم والزميره تجيري لي ماتش ماشي انت تيك تجيرين التيمبون لي ماتش quand même il y a un gros problème soit de l'effectif soit de l'état de forme les joueurs soit bon l'effectif en صفاقس زميرات كريتيكي parce que c'est l'un des meilleurs effectifs يقلنا دي تونس et les joueurs لان surtout دي الماس دي la défense دي l'attaque il y a des joueurs sur tous les plans mais il y a pas d'alchimie ولاش la connexion ديال les joueurs on attaque ça a des problèmes de l'adjef et donc c'est une équipe qui marque pas beaucoup de buts et le fait de passer deuxième pour eux c'est vraiment un gros problème et la suite parcours agini mais ام لا جي اس كا ليكيب من صفاقس تلعب في يوث الحاجه كي امبورطونت مليح سي لو بالماريس ناس ليكيب كي تسعى البالماريس يجهد مليح سورتو ذا لا كومبيتيسيون كي ان لا كاف عندها ثبوت 4 fois يثبوا لا كومبيتيسيون كي ثانغاروتيس اون 2013 5 fois فيناليست 4 بوين finaliste en 2010, Buins en 2007, Buins en 2008, Buins en 98, donc 4 fois tenant du titre, 4 fois il la compétition donc c'est un palmarès يجهد مليح et Tunis بوين 8 championnats, بوين une coupe de 5 coupes tunisiennes, donc c'est une équipe qui تلعبن ثورة متشاميين دي c'est une équipe qui تلعبن في البالماريس سي الهيفانوس
تسي اتبروبو باسكو لي زيكيب زانت بلي ما لافنت كونطر ليكيب اكي اكن نزيد نهضر توجور في لاجياس كنزرا بلي ما لافنت ليكيب ام لاجياس كا توجور لي ديني بلي ستون ايكيب كي اسي كوروني ديال لافريك سا ان دي تيتر تو دونك توجور استقرض سي با بوسيبل هذه اللي نجهدنا راه سي با بوسيبل باسكو ساعانيش تاكي لي تيتر ساعانيش ما كيني بدنا بكون كيني دونك ايفيدامون جهدن اي سي سا لو تروك مي ذاكيني البالماريس جو بونس با دي لعب الهيفا وتلعب فرق لي دو زيكيب جو بونس امكانيات ولا في الماتش باسكو ما دار في ليكيب نصفق دينا تبوي 4 لي لا كاف مي دانوت كوتي جاس كتبوي 3 لي كاف تبوي لا ليغ دي شامبيون انو ساعه راس فاقس دونك دون لي تيتر زعما دينا افريكان لا جاس كي جهدنا في صفاقس مي هذه توالع في الماتش في لي ديتاي زي مشطاح مليح هذه توالع في لي طاد فورم فيزيك هذه توالع في لا تاكتيك هذه توالع سيرتانمون في المونطال الماتش كتوالع في المونطال وكيني وقاد غير في المونطال باسكو زرا الماتش كو يتوالع فازكا لا جي اس كا لي جوار سون براي مونطالمون سون براي مي اسكو مالك داسن لي ديتاي راه يقلبنا الماتش اسكو داسنا الجهه نيك راه داسنا الجهه لادفيرسير نيك باسكو يا دي ديتاي في لي ديتاي كاع يتوالع في الماتش اي لي ديتاي كايني ماشي مثلا لي ديسيدين واحد نسن مي ديك الشات بوسين لي ديتاي كاع ديسيدين كشيني ما تكشمض كونطا ليكيب كي لاغريسيفيتي لي زيفور تكشمض سوفاض الخوف اني الشيعات الجهه ني لادفيرسير جو بونس لي ديتاي زعما بونشين غوراي فوالا ابري سي ان ماتش امبرونوستيكابل ثورا وزمر غير في برونوستيك يعني كيني جو بونس با يليون زعما تي برونوستيكي باسكو سي تالمون ايكيليبري اي سي دي ماتش وزمر هاد نهضر ديال انت كدني ميدن ولا الباركور اللي كيبانس فاكس لي جروب نولي بناس عندي ديفيكولتي ديال العجب ادني بلي لي زيليميناسيون ديريكت صافي طا لا ميم شوز ونزمير دنينا كي باسكو يزمر ليليميناسيون ديريكت كارت فينال يزمر دنو ثنايا لي نون فورم يزمر دنو ثنايا دي بروبوزين للجو يزمر دنو ثنايا يجهدن فوالا دونك نزمير كومباري لي دو شوز اكن دي انتيك لي زيكيب جينيرالمون سي با اون سيونس اكزاكت تاع بالون مي جينيرالمون لي زيكيب اكس عندي ديفيكولتي ديفوند دي لي جروب لي زيكيب يخدموا بوكو ديفيكولتي دي لي فاز اليميناسيون ديريكت ابري اكن يزمر دي انتيك ليكيب غينيون ديفرون difficilement des les groupes attirer la GSK facilement tout est possible c'est les détails arrêtez là le match il faut être prêt et concentré des دقيقة بزاف دقيقة نقاروث jouer le match à l'extérieur c'est un avantage لكن يفوي للحال c'est un avantage كشيني tu es bien à l'extérieur et كشيني tu es bien à l'extérieur donc tu dois marquer des buts ما تماركا ضدهين après ما تربح ضدهين صراحة exceptionnel et voilà il faut gérer les matchs لافاني يظل لافاني يهضر دينيك جو بريفير ليكيب نصفاقس افل الديبلاسمون كي باسكو نزرا بلي الماتش غادي لي تلمس من شهر ماي لو 16 ل 23 دونك ايفيدامون لي ماتش روبورتي هذيلين الانرجي والصحويه راه مليح مي الماتش كايني الشهر كايني هذه هو خير الانرجي لي جو سي سور سيرتان بلي خير الانرجي هي وي مونطال فيزيك خير الانرجي راه يبومبي لي جوار ابري ما عداني الماتش كايني كاليفينا لي دومي فينال خير الانرجي راه سندياوي اثني غالفانيزي ولا جيسكا بونس لا سيزون ابري لا جيسكا زعما تقلب على حاجه نظام مي فو باسي الماتش كايني بور الي اون دومي فينال اي اون دومي فينال Voilà, Madi là, nous allons donc c'est le match à prendre, c'est un match difficile, mais il faut le prendre avec niveau tactiquement, physiquement, mentalement, c'est un match qui va se jouer à les détails, donc voilà, on peut dire la vidéo يجي ادنو غالي بروشينمون في الماتش كاين صفاقس ادنو غالي في لادفيرسير لا جاسكا البرج ادنو غالي كوفين يعني الماتش كاين البرونوستيك نون كون دينا قيمه لهنا ثاني ميرث نون وصحه الفضل